اقلي سطيفة الفلاون عين الفوار. لا ما ضمانه. ما نعرف حتى واحد، انا نعرف حاجه. السلام عليكم، ديما معكم الجوكر الباريكي ضد التفاهة وقلة الادب وديما les clashs. الموضوع تاع اليوم راح نهضروا على عين فواره تاع سطيف. يرحم باباكم يا سطايفيه، يا دين ربي، ما كانش يعني واحد فيكم نهى على عين الفواره ذيك اللي فيه تمثال تاع مرا عريانه. قولوا jamais شفت انا واحد سطايفي، jamais شفت واحد سطايفي راح تصور كيف مع عين الفواره، على بالو باللي تمثال تاع مرا عريانه. وهذوك اللي يجيو من ولايات من ومن ويجيب معاه العائلة نتاعو ويصوروا، نتوما ما عندكمش في ريسانكم، ما تخموش؟ لا حشمه لا حياة، ça y est. قولوا متصور مع امك في تمثال عريانه. على بالكم بالحكاية تاع عين الفواره ولا ما على بالكمش؟ كان الناس حاطتها باللي تراث، هذاك مش تراث هذاك. هذيك عين الفواره كانت قبل كانوا يتوضاو بها المجاهدين بكري في وقت فرنسا، سمعتوا؟ الفلاقه كما احنا نقولوا بكري، الفلاقه كان يتوضاو منها. واش دارت فرنسا باه ما يعودوش يتوضاو منها؟ دارت لهم تمثال عريان تاع مراة عريانه باه واحد ما يتوضا من ثم. هذه هي قصة تاع عين الفواره. ومازالوا درك مخلينها وكسروها قداش من خطره، واحد يكسرها والناس تهجم عليه، واحد بهاز له باله. واش دخلكم؟ هذيك حاجة تاع la police، انتم واش دخلكم الشعب؟ السيد كسرها عنده حق كسرها، عيب دين ربي عيب. سطيف ولاية، اكبر ولاية في سطيف، اكبر ولاية في الجزائر، عيب يصرى فيها كيما هاك تمثال مرأة عريانه. احنا في باريكا داروا لنا تمثال تاع مرأة كشغل مدايره ايدها كيما هاك، شغل هي عندها معنى، شغل باريكا ترحب بكم. احنا توعنا تال التوسويس، قال لك احنا ما عندناش المراة اللي تطلب، قصوا لها ايدها، نحاو لها ايدها parce que عليها لقات الرجال. انتم هذيك عين الفواره ما كنتش قادروا تكسروها، ديروا يا سيدي اي حاجة، ديروا اي حاجة في بلاصتها، المهم نحيو هذيك التمثال تاع المراة العريانه. احشموا. وهذاك اللي راهم يصوروا مع نساهم واماتهم في ذاك عين الفواره، انت ماكش، نقولها لكم، ماكمش رجال من الاخر طول، والله ماكم رجال. واللي راني غلط قولوا راك غلط، واللي ما عجبتوش هضرتي كالعادة يخبط راسو على حايط، parce que كلمة الحق تتقال. ما لا جماعة سطيف نحيونا الخماش هذا اللي راكم دايرينه في عين الفواره، هذا التمثال هذاك تاع عين الفواره، نحيو علينا الزبل هذا. والسلام عليكم ورحمة الله.